صباح الخير، معكم تقرير يومي لحركة العملات من شركة جي كي اف اكس ليوم الاثنين 6 يناير 2014. نبدأ تقريرنا بحركة اليورو مقابل الدولار، حيث كان التداول الأسبوع الماضي متسمة بالعشوائية في أحجام التداول، وذلك بسبب موسم العطلات وأعياد رأس السنة، فيما غابت البيانات الاقتصادية الهامة أيضا عن كلا الطرفين. لكن بداية من الأسبوع المقبل نعود من جديد إلى البيانات الاقتصادية الهامة في القارة الأوروبية والأمريكا، ولا سيما الاجتماعات الأولى للبنوك المركزية. ولكن بداية العام شهدت تراجع اليورو أمام الدولار الأمريكي ليتراجع لأدنى مستوى في شهر تقريبا. التداول افتتح عند مستوى 1.3663 واغلق عند 1.35,879. بالنسبة لأخبار اقتصادية منطقة اليورو، نترقب اليوم مؤشر ماركت مركب لمديري المشتريات، ومؤشر مديري المشتريات للخدمات، ومؤشر سينيتكس لثقة المستهلك، وكل المؤشرات تصدر الساعة 12 توقيت السعودية. وأيضا نترقب في ألمانيا مؤشر أسعار المستهلكين الساعة 4 توقيت السعودية، وهو مؤشر مهم جدا على حركة اليورو. بالنسبة لأخبار اقتصادية منطقة أمريكا، نترقب مؤشر طلبات المصانع ومؤشر مديري المشتريات الغير الصناعية، وكلاهما يصدر في الساعة 6 بتوقيت السعودية. بالنسبة لحركة الجنيه الاسترليني مقابل الدولار، اقترب الجنيه الاسترليني من تسجيل أدنى مستوياته في أكثر من أسبوع مقابل الدولار الأمريكي، ولا سيما بعد صدور بيان ضعيف عن قطاع البناء البريطاني الذي أظهر تراجع هذا القطاع. سجل المؤشر مديري مشتريات قطاع البناء مستوى 62.1، بينما كانت القراءة الماضية 62.6. الزوج افتتح عند التداول 1.64,450 واغلق عند 1.64,181. بالنسبة لأخبار اقتصادية لبريطانيا، نترقب اليوم مؤشر مديري المشتريات للخدمات تمام الساعة 12:30 توقيت السعودية. حركة الدولار الأمريكي مقابل الين الياباني، انتعش الين الياباني اليوم الثاني على التوالي مع توقعات المستثمرين في اليابان أن الشركات بالعام 2014 ستقوم بمزيد من الأرباح. من جانب آخر ارتفعت التوقعات التي تشير إلى احتمالية قيام البنك المركزي بزيادة خطط التحفيز. الزوج افتتح التداول عند مستوى 104,825 واغلق عند مستوى 104,843. بالنسبة لأخبار اقتصادية في اليابان، نترقب اليوم مؤشر القاعدة النقدية الساعة 3 صباحا بتوقيت السعودية. بالنسبة لحركة الدولار الأسترالي مقابل الدولار الأمريكي، سيطرت موجة من الصعود على الدولار الأسترالي اليوم الثاني على التوالي، على الرغم من تقلص نمو القطاع الخدمي في الصين الذي يعد الشريك التجاري الأكبر لأستراليا. الزوج افتتح عند مستوى 0.89,032 واغلق عند 0.89,438. بالنسبة لأخبار اقتصادية أستراليا، نترقب الميزان التجاري تمام الساعة 3:30 صباحا، وهو مؤشر مهم جدا على حركة الدولار الأسترالي. جي كي اف اكس تتمنى لكم تداولا جيدا. شكرا لكم.